نسيبتي العزيزة. نسيبتي العزيزة من يوم ما دقت على بابي قبلت ضاع منها صوابي، قولوا لي شلامي يا صحابي. نسيبتي العزيزة. ما تعرفوهاش. يا هلا الله. يمي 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 يا بالله بالله خوف الابراج والله ليلى عدى الويلة قلبي بالجرح ويبرد. يا حيوتة يا حيوتة وين يفوت شد حشونة يحبوه يا حبيبي الخطواني كأنه عبد الفرعون يحب فيها الجدي من دار. يا هلا الله. نسيبتي العزيزة. نسيبتي العزيزة من يوم ما طلتها الطلة عملت لي عملة ورا عملة ما عرفتش نامي يا هلا الله. والله يا normal. نسيبتي العزيزة. خميسك حاجة غادي. قلت لك نقصوا الهريسة شنو تو في اللوحة دي عشان. وش بيه؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا ربي بعد علينا الشياطين ببركة سيدي بكرين. تقول واش بيك؟ وين راك تعيط؟ لاباس؟ حبيبي باش خويا انت لاباس، ما جرالك شيء يا ولدي شيء. واش يجرالي الفاهم؟ واش يجرالي اكثر من ما اخذتي في اختك خميسه؟ واش بيك تعيط؟ الله لا يشويني فيك خويا، الله يا ولدي سايب وانت تبوس مرتك جاي من الحج. هادي زيت الفوليجيل ما عندهاش زروس، هادي حل مخك. قداش باش نقعد لك نام؟ اقعد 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 نحكي لك. لا يا سيدي وانا قعدنا. سيدي بن سيدي انا راقد هكا وفي غطاية النوم، قول ايه؟ اي وهكا عينيها مغمضة ونسمع في تحصويل وراي نات لفت نلقاهم جوك. جوني؟ ها. ماني من اللي جوني؟ الميليشيات. ميليشيات. كايتي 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 الميليشيات سايبوا المظاهرات والاعتصامات والاجتماعات وجوني نام. يا ودي لواشي هادي شي زلاليت شي عصي ايش سكاكين ايش سواتير ايش مقرم بال16 بالرش. والله يا بيش الشعرة وقرقعوها لك هنا بين النواظر. هاو الفيل هاو الفيل عصباحك يا ربي. سيدي بن سيدي لكم التفاصيل. نا هكا واقف وانت واقف بحذايا. وانت وين واقف؟ لا انا عندي واقف وانا واقف بحذاك، الحاصل زوز واقفين. وجيش زنس ميليش ذكر هكا مدان pistolet بالرش ودارهولك لهناك عندك انت. لكن انا ماني مزور هكا وخفيف ومش نقولك هك ونعمل تك. كيفاش عملت؟ عملت هك فقت من النوم حال والله راك الله اكبر. اما كنت عندك الزهر. برا برا ارقد. مش يرقد الفاهم؟ ها. يرقد عليك حيط ان شاء الله. لا مش ترجي ربي الصباح. تو ما نرقدوش والله ماني فاهم. كان واحد عمل هكا يعملوا هكا، كان عمل هكا يعملوا هكا، كان فاق يجي الحاكم، كان يرقد جي الميليشيات. لما كنت انا الفهم مندراك مش نرقد لهم عين مغمضة وعين مسكرة هكا عين هكا عين باي باي باي. وقيل ضربت روحي بكعبة لا تقل لا تكتب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب لما عليك شكرا فيك. هذا الفهم. فوت قاعد قاعد. نعم نعم ما ترقب لك راسك. شدني خي. واش قلتني نصبر في الزيتون؟ انا رقدت في مضرب خميس اختي. واش ما رقدك في مضرب خميس اختك فريش عشياع؟ اخي ما البر غادي ينقص بالميليشيات هنا خايف. قلت نجي نرقد بحذاك نتونس بيك وانت معي. اسمعني شرح الأذن، ننصحك نصيحة لله، نصيحة من الدين. ارقد واحسبني انا مش موجود اصلا. صباح الخير. صعب صعب. أمي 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 أمي. بسم الله بسم الله بسم الله. يا حياة يا حياة، منجي ولدي صارت له حاجة. أنا منجي يا ميمتي، ولدك راقد لاباس عليه. ولدي أنا يا أمي يقلي بالسخانة، قومي عايشك شوف لي شبيه. يا بنيتي فجعتني، الله يهديك الله يهديك، قد ما قريتك ووريتك وباقي النفع الله. شنو تغرق في كاس ماء؟ كلمت الطبيب؟ كلمته طلع ميخو congé، والكاتبه قالت لي باش تبعث شكون يعاون. إيه ما تخافش، الصغار الكل تجيهم السخانه. تي هو المنجي كي كان صغير كل يوم تطلع له سخانه 42، وكان راجل وسيد الرجال تبارك الله. لا تبارك الله اكثر من هكا ما عادش. اش قالت لي يا حياته؟ ما قلت شي يا امي، قلت اش خص كان يطلع يشبه لسي المنجي خويا. واش خص سعدك يا بنيتي؟ المنجي الزين والعين والرزانه والفهامه. لطف على ولدي كان ما يطلع يشبه لخالو. لا يزيد ما نحملش تبخبخ. ولا كيفاش تبخبخ تعرف. يا اختي ما رحمة وين اخوتيني راهي البخبخ فيها. ولا كيفاش تبخبخ فيها. يزي عشيلة. يا رب حني يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. فايدة في الهنا، حتى انا قالت لا يام الفايدة في الهنا. ولاش؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ماشي قطع الرقبة الفاهم، وانا عندي نمشي، يعني ماشي لبيت الراحة. حتى انا نحس في رامز نقول لك. الله يهلكك الفاهم. باهي سيدي يضرب ما تبطاش. الحمد لله عليك يا سيدي. اخ شيء ما فيها خفيتش توا. هو دراية طويلة برشا نطلع لينا كامل ما عندكش الصبر. ونحن نحن نحن عطرة، نحن تيري تحت المطرة، نحن تروي كترة كترة كترة. الفهم. وتليفونك ينوقز. الو الو، صباح الخير. صباح الخير يا خالي، لاباس اخي؟ لا لا، جاب الله مش الفاهم. وين؟ داخل. هاي لحظة خالي، لحظة. الفاهم الفاهم بيك في التليفون. سلم عليه، قول له مازال يبطل. فاكرة نفسك نحلة؟ اخالي يسلم عليك، قال نزلت نبطة شوي. باهي باهي، واش كنت اخي، واش كنتم لاباس؟ ها؟ ايوا ليش مبكر خير؟ اي تجمع في اللوز. هاي باهي هاي باهي. الفهم خرج الفهم. لا لا مشني معاك يا خالي، مشني معاك مشني معاك مشني معاك. يرحب بيك يا خالي، عادي علي خميس نكلمها. هي يا خالي مش مطلعها لفوق فوق الشر. وليش تخلوها وتعرفوها المرأة ثقيلة؟ ايه شد صحيح. باهي يا خالي باهي، جا ربي كتاب بالسجرة يقول لا تكلمني. هاي في الامان في الامان في الامان. يا ربي حني يا ربي حني، ناخذ قرد انا. الفاهم الفاهم اخرج. زغرتي يا زغرطة. منجي يا منجي يا منجي. حجيلة منجي وعي فيك تراه. بسم الله الرحمن الرحيم. سعيدة فاطمة، ايش فما؟ هيا قوم قوم البس حوايجك ويزي من النوم، طبيب جاي. يا حبيبي ايش بيك انت لاباسة؟ انا لاباس عليا، ولد اختك عنده السخانة. يما يما صحيح، علاش بالساعة نسمع فيه يبكي انا؟ هيا باش نقوم يا فاطمة، هو باش نعمل جونبي كارتيه وضريبتين جيت بس بعديش راني جاي. يا يما ياك 5000 اللي عطيتها لي مصروف الجمعة اللي فاتت راهي فات، هاني نقول لك. مصروف؟ قل لي منجي قداش باش تقعد هكا ولدي؟ نهار كامل لما ريقد ولا مد سويقاتك تاكل وتشرب وتضرب في المصروف. الفريش هكا لو كان تزيد عليه نهارين لما يقدم بك نازله. بالله بالله ايش تحبني نعمل انا؟ انا مشيت لمكتب التشغيل وقيدت اسمه وعطيتهم ال numéro portable نتاعي وقالوا لي كيف نلقاو لك خدمة سمحه ونكلموك. واه يا منجي واه، نندم خديا منك ومن فعايلك، قطرت لي الثوم الاصفر في عينيا. قل لي قداش نقعد نفهم فيك؟ ها؟ نصبلك شي بالقمع. رزق اختك مفي لاهي به محامي براني وانت تحكي لي على مكتب التشغيل. مش قلت لي باش تحل مشروع في بيرو المرحومة؟ بالله باش نحلو انا؟ هاكا حاضر مدهون مريقل ما ناقص لي كان راس المال. يا اخي مش قلت لي باش تحكي مع حيوته؟ يا حكيت معاها وتو نفكرها. يا يمي برحمة بوك العزيز الغالي اسمت العفايمة الجوزي ومساكن مالي ميتة زوزة ما كان حتى شيء. باهي باهي يا سيدي. لا يقطعك يا فاطمة، ولا تعرفش كيفاش هاتيت 5000 ناخذ له بها جوان ولاتي. اوه 5000 عليه مربي نعامة في الدار، تو نعطيك 500 يزي. نحلة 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 ان شاء الله. الفاهم ما خرجش الفاهم. يعمل تفرهيدة. اش بك يا بيبي، بك حاجة؟ لا لا ما بيها شيء فاهم. وين حتى بتراح الواحد مش لاقي فيها راحته من نسبسي شجيرة الكلبة. هي البية. صحيت يا خميس والله بحال بنك اصلا. اضرب الحمل سوق ديماكس سوق ديماكس، اضرب الحمل دوبل على تراكس دوب. ابا بوشي يدي يرحم والديك نقصنا من ماكلة الفول. بسم الله عليك يا بابا. حيوتة. تحتش سخانه شوية؟ خير شوية، الله يقدر الخير. قام شي منجي طبيب عدو جاي. يا يلبس في حوايجه. ما تخافش يا حياة وراس بنتي، ما تخاف. تو يجي الطبيب ويعطيه الدواء ويطلعوا كالسنينات. يا غالي، اش قولك في حديثنا البارح؟ توا وقت وامي. شبك حمقت؟ بسم الله. لا نش قتلك نفكر فيك وبرا. ما نسيتش انا. القهوة هيك قدامه يخدم وقت اللي يحب هو، غير يقد روحه برك. لا لا، تهنى يا حيوته، والله تهنى. ونجي ولدي وانا نعرفه، وقت اللي جد جد يتقلب ضربه واحدة يولي يصيد على حاله. سعيدة حيوته. سعيدة. هذا تقول لي لبس حوايجه. يا حيوته حيوته، براس الغالي شنو رايك في الرمانه؟ شمشوم على حالك، ابعد عليا الطفل مريض. سيدشي من حسك يا منجي، ولد اختك مريض. الله يبارك. برا البس حوايجك باش تمشي تشري له الدواء من بعد. 1 2 3 1 2 حقه. يا حيوته حيوته، بالله شري لي بودير، نحب نكور مع ولاد الحومه نوريهم فهمتوا على الفورمة. منجي. نعم. تلف من قدامي انت والفورمه نتاعك. بي الله يبارك. ايوا وين كنت انا؟ 1 2 3 1 2 3 1. بالله امي في حبيلتك بمنجي خويا على شكون توحمت؟ قال لك هذا من عند النحلة بنت النحور. ما جت ورمت كان على سيد النحل 2000 commerce، وهذا دينار من عند النحاس ود النحاس. قال ما جيت ورميت كان على بابوشة شهيرة جبلة، وفي الأصل على زون تربك على الراس. تربك على راسك وحدك الفهم، بركة ولي الله. هذا زايد المحروم محروم حتى تعلق المشموم. هذوما فلوس حنينات مش حسحاس. الفهم. ها. منين جوك الفلوس هذوك؟ واش منين جون؟ عملتهم بالشقلوبي ولا هبط عليهم السقف. هذوما يا سيدي رزق حلالي تعب جاي فلوسي. فلوسك؟ من وقتاش يا خويا عندك فلوس انت؟ واش يا خويا؟ تشويت بالهريسه شوي، دبش تبقع بالزيت، ريحتي زفره بالعظام، جاك شوي. تقول شلون هذوك هما الفلوس مخبيت من خميس اختك؟ هاي الحمد لله كي ولا عندك مخ. هذوما سيدي كنت مدرقه مع خميسه، كلمتها البارح قلت لها خي تبعثي لك الامانة، قالت لي في وسط البترينه في وسط القلصيطه، والقلصيطه في بكو الملح، وبكو الملح في السرة، والسره في وسط الخزانة، والخزانه في وسط الدار. يا ببيشش لغيم الفار. لغيم الفار؟ فادلك يا ودي بسيفي نعمل كيفي. يا نهار مغلل، جبت من كل فلوس؟ الفهم اجي الفلوس. اجي ودي الفلوس خبيه، اجي تفسدها، اختك ماشية وتوصي. ربي بقى عليا الستر. اسمع جبالة، كان نهار لميت هكا فليسات استحفظ عليهم. لما كنت انا عندي مشروع كنت تسمع بيه الدوخ. مشروع؟ وانت وجهك وجه مشروع؟ شو عندك اللبسه وكل هيا وكل الشعر. الفهم. وين القهوة؟ القهوة؟ هو اطلع من هنا طير لك باب، خش فيه مش فيه، في القهوة. راح جاي تلبس نتكلم فيه. زوم زوم كيف بقرة، راح جاي. سيدي تفضل. مش كيما حضر سلعتك اليوم، وش ثم اخي؟ كوجي ولا معيط وحدك؟ زوز غلطين. انا اليوم قررت باش نتكماسة. فاش تتكماسة خي؟ تتحفر على الكاس في المكازة؟ سيدي ماشي نصدم. في حيط ان شاء الله. انت عليه. اسمع يا الحلزون نقولها لك، انت حدك حد كعبه جاوي نفه بخور حارة لبان بلاستيك العب نتاع الشلوه شليلقات نتاع فريب، لكن امور المشاريع هذه صعيبة عليك. سلم على يمك. ايه هذا كرم يا الفهم. انا الحسود فاعوت. أنا مش بتاعت الكلام ده، أنا مش طول عمري جامدة، المرة دي جرالي. تفضل. سامحني يا بنادي، سامحني، تفضل من غاد البيت هيك. هاي ماشي. يوديك ويبعديك. الله حد الله حد. سمحه سمحه منك عيبه دقل هيفي. وسط دشرة زيد طرش اليوم الوطني العثرات. صباح الخير والخمير يا سي المنظر. نهارك زين يا سي الفاهم. كسبتك اليوم ساري على الجاري. خان الحسود في عود. ما كنتش المنظر عندي تكمبيسة في مخي كانت تمشي المشروع. انا ما نمشي معاك كيران قصلة تكي ونقول له اذب ما تجي. وشكون اللي باش تقص وتسكر انت؟ ما تقوليش بابوش عاد. بابوش نقص عليه تكي الفقر يا ولدي، تضرب قرشة من الفطيرة. لا لا يعيشك بارك الله فيك. اي وال restaurant تاعك ناوي تسلم فيه انت؟ الدبيعة مقطعة، زادونا في الزيت، زادونا في الخبز، زادونا في العظم، زادونا في الهريسة، زادونا في التابل، هم زادوا من انا زدت فيه. اموري سلكتنا والحاكم على الجلسة المنظر الحاكم راهو مخطر. نقول لك انت جي منه يجيك منه، جيب لي واحد جي. الله يبارك. وكالعادة على حساب بابوشة هذا. هلا واش بيبيش شاد عليه يدوس قدك. هو يعمل هكا ونطرشق عليه نصب بيه الصبة الخميسة أختي تجيبها يسف التراب. إيه بالله على ذكر خميسة، يا أخي جيت من البلاد ولا مازال؟ كلمتها البارح نلقاها هي ويما الشيخة تشرب في الحليب نتاع النعجة وتاكل في الطابونة وتلعب بيه وصاحبتها سعيدة الأوجة في لعبة لوميرا. والله مسكين ببوشة والله. مسكين سكت. والله كان جيت كيف أنا نستبنى الطفل هكا صغير حاضر يتكلف أرخص. زعما لاباس؟ تهنى حاجة ما تخافش، شوية سخانة وبر ماك تعرف سنين. لا يقطعك، تفضل اقعد في الصالة ما بين عملت لك قهوة هنا وتتقيد له الدواء. لا عايشك حاجة، ما عادش وقت عليا، عندي برشا خدمة ويلزمني نمشي. يجي منه والله ما صارها. اقعد غادي يعني جايتك. بسم الله. بسم الله عليك يا ليلى، رجعتك نقدم لك روحي المنجي ولد فطيمه اخو حياة وخو حسونه دروزنا. مرحبا سي المنجي. وبيك اكثر يا دكتورة. يا دكتورة دكتورة بالله نحب نسالك، ياك حسونه ولد اختي لاباس ولا؟ لاباس، شوية سخانه وبرا. سخانه؟ تعرف حد انا عندي السخانه. دكتورة نجم نعرف اسمك؟ تفضل. اسمي ميسة. انت ميسة وانا مقيس. نعم، قلت حاجة؟ لا لا قلت لك يرحم والديك. يا دكتورة انت صرفت، تعرف عندي وجع هولي طوبتي بين كتافي، بعديش يبدا قلبي يعشق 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 يعشق، نجم تقلب عليا. سي المنجي انا pédiatre، طبيبه نتاع صغار مش نتاع كبار. عجبي ما يسالش. يا دكتورة بالله نحب نسالك، صبية ولا معرسه؟ وعليه؟ لا لا حتى شيء، ثقافة عامة. ثقافة عامة، مخطوبة. وخطيبك طبيب كيفك انت؟ ثقافة عامة، مهندس، entraîneur نتاع جودو. يا حبيبي يا entraîneur نتاع جودو. ما تلقاو قمري كيفي انا هكا ولا لا؟ منجي طيب يا حبيبي. تفضل بنتي تفضل. يعيشك. منجي. نعم يا. اش تعمل هون؟ حتى شيء نفطي ما جيتش برا. جيتسو برا. اقدس في البي اقدس. ياسر بينا يعطيك الصحة. ما كملتهاش. عايشك حاجة بارك الله فيك، أما عندي برشا خدمة يلزمني نمشي. هاي تفضل، كتبت له حاجة خفيفة هذاك اللي يستحق. لا يقطعك. يعيشك. هاي في الأمان. سي المنجي. نعم. فيما يخص الوجيعة اللي قلت لي عليها، تو الحاجة تمزدك بشوية سنتول تو تقوم لاباس. ها تو نمزدو. يا حبيبي كيف طيب نتمسد بالشيح مش بالسنتول. يا وليكس يا وليكس يا وليكس يا ابو قلب، هز الليكس القطعة دينار، هز الليكس. صباح الخير. صباح الخير. يا وليكس، يا وليكس، هز الليكس. Fonds de commerce خلاص. كيتي كيتي كيتي، الرجل تقول عنده restaurant 5 فراشيط. أسعد الله صباحك صديقي وحبيبي ببوشة بين قوسين. نهارك طيب يا سي حامد. شبيك لاباس؟ فيما العجب؟ العجب في عجب ربي يا سي حامد، ما يجيك عجب نهار تلقاني نتهز لفوق في الزقاق ونتسلب. ما تقوليش ذلك الأبله نسيبك كالعادة؟ كالعادة والله لا تخلف لنا عادة، بالذي لا اله الا هو شحال وقته. تفرج يا سيدي، ها وقال لك ال restaurant مسكر ويحب يبيع ال fonds de commerce. الصبر مفتاح الفرج. ربي ان شاء الله يقدر الخير. الو، نهارك طيب. لا نهارك طيب يا مدام، واش حالك يا خميس اخويتي؟ لاباس؟ الحمد لله الحمد لله. ها لا انا في نعيم ازرق ازرق خلاص. وانت يا لالا؟ ها التو فوق الشجرة خبيت غادي. تضحكي تضحكي يا خميس، اضحكي اضحكي اضحكي. ها بنيت عمي، يا مخلوقه يا اخي، وانت مروحة مشيت على 4 ايام تو ضربتي جمعه. ها ضيفه غادي واشي؟ تبعت لك ماندا. ها اي الو الو الو، réseau réseau يا خميس réseau. ارتحنا ال réseau راهو ساعات رحمه والله نستاهل. والناس مكلفني، كنت لاباس عليه الشيخ هكاك في بحيرة الله اكبر، ندني مدرو في كرومتي، ندني خرطه في كرومتي. واش بيك اخويا؟ عمرك شفت راجل صرف روحه بالكف؟ لا لا تهنى، قدرة ربي كمالة العام اللي يلقوه قاعد وحده في مضير ومش يكلم في روحه يهزوه يعدوا عليه. يا ولدي وينك؟ يا رغيبة الكل انت مساسين على القليلة نشوفوك مريرة في الشهر كي تجي تهز الكريم. مشاغل الدنيا وكورس الزوايل قد خلني في حقت. ربي عينك ربي عينك. هاي تفضل تفضل ارتاح، خي وحليب كالعادة ما وهو كذلك. أصلح الله حالك وزاد في مالك بين قوسين. واش هابط من فيلم الرسالة زيد شوية جبد لنا السيف توماتيك. اش نعمل؟ هاي قايم بكر استنى في السوق بريس والفطيرة هاي كملت، فاش باش نقعناها تو؟ حسرة لا يماتك يا درسوفة ولا دقيقة يا سي الفاهم، دقيقة تسخن الماكينة تو نجيب لك قهوتك. يا أخي أنت مش قلت بطلتها السيكوبريس؟ ما قلتش بطلتها، قلت ناوي نبطلها. عجل التبطيل مرة واحدة مش باهي مخطر. تعرف المنظر عندي صاحبي اسمه العيفة، كان مدير بتاع مصر، هو بطل التاي منه ومات منه. شنو؟ مات من تبطيل التاي؟ هلا واش؟ نهارتها بطل التاي مش تاخذ كعبة يغر وقيلة فاسدة، ومشى طلع من البريد يحسب في فليساته ورسم كوخر شقر كياس يصدم عليه كاميون ب 12 عجلة، يقول له زدب جاك رحمن بيت للطين في الانعاش بعد راد ربي امان. الله اكبر والله يرحمك السلعيف قداش كنت طيب. يا سي حامد بالله لا تقلق، دريش تسخني الماكينة ونجيب لك قهوتك. لا تقلق نفسك فانا لست على عجله. عايشك. هذه ماكينة تسخن، هذه مجال عايت من السرس كنت تخلط الدماني، هذه ماكينة الكركاس طليان لما كنت القلب سوداء. بسم الله المانع الستار، لا حول ولا قوة الا بالله. والله عرفت النهار من صباح. شما لاباس؟ ما هذا الصوت الغريب؟ لاباس يا سي حامد لاباس. الله غالب، دفعت بلا وبرا. حسبنا الله ونعم الوكيل، قل اعوذ برب الفلق. شر ما خلق. وين ماشي يا بابا؟ استنى يا سي الفهم باش تاخذ قهوتك عاد. لا نمشي نعمل دورة مادام سخنت الماكينة. حول ولا قوة الا بالله. شو هذا؟ باش نقول لك باش نحكي لك يا زوجي، يا انت ورحمة بويا العزيز الغالي. عيبة سمحة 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 دقلة دقلة. شفت يا زوجي عيبة الدقلة كي تهزها هكا للشمسة ممكن تشوف العزمة نتاعها هي هكا يا بازام اسمعها. يا ولدي باش نقول لك انا بديت هكا نركح فيها ونذوب فيها بالكلام وطلع شكون يصب الزيتون. منجي. نعم يا شد برا جيب الدواء لولد اختك وكي ترجع تو نتفاهموا. يا حبيبي يا اختي ما فيش باش نتفاهموا، ورحمة بويا العزيز الغالي انا ما قلت لها حتى شيء، هي اللي تثبت فيها بالحديث. يا ده بس تتحدث. ماني قلت لك تو نتفاهموا. هاي صاحبي. انا باش نمشي تو للسبيسيريا. اجلس هوني تو بعد تشكي نرجع نكمل لك الحكاية. كيفاش؟ عندك الحق، عندك الحق يا جيجي. انت راك ما شفتيش، كان شفتها ميسا راك تضرب في راسك على القفص. زعما باهي طول وسع واسع، لما كنت شرهان مشي نشرها برشا، ماشي مشكل. تو ندني لزوز كويتروات هنا، ام بوبا مات شمع غادي، ونحن ندني الفراش وتولي مورا ليكس لوكس. حتى السخان مش لازم، لما كنت في الصيف لازمني مروحة، مش لازم نشري مروحة، تو نعمل عول مروحة ببيشة. تعمل عول مروحة ببيشة؟ عاري راسي انا فاهم انت واختك، اش دنيا طفل هنا؟ مش دنيا، مش نعوم اخي. انا راني كنت نسمع فيك تتحدث على مروحة وكواتروات وفراش، وش ثم؟ لا لا حتى شيء، خممت هكا قلت علاش ما نوسعوش الدار، تمشي ما ربي يوسعها قدامنا. ربي يوسعها قدامنا. لا يخرج، اخرج من هنا، اخرج. اخي مسخن الماء باش نعوم. سايب السطل، اخرج برا، ما ماشي عمان، اخرج اخرج اخرج. نعم بوها تجير الكلب ذي. صاحبي شنو يدني الطفل؟ كيتي كيتي كيتي، يطلعش يحب يدنيها بيت نوم يعرس فيها ويفرخ لي هنا. ولا تحب تعوم يا سي الفاهم؟ باهي عوم. فالكم للبيع سلعة الخارج، importé importé. سعيد صباح الخير يا فهيم. المش. نعم. وين تربي ان شاء الله تربي. ايه يا فهيم مستعجل شوية، هبط السبيساليه نجيب الدواء لحسونه. باش بيه بخير ان شاء الله بيه. والله باش نقول لك مسيكن البارح الليل كامل ويقلب السخونه. حق المنش حاجتي بك في قضية بحكم انت عندك الخبرة في اللبن. وعليا هو يا فهيم يا اخي مش قلت لك تو مستعجلة، خلي بعكاش خلي بعكاش. مش باهي راهي الحجر. ال commerce للبيع، ال commerce للبيع. مش تكرم تفضل. مش نعليك. بطلت باش تتعوم. باش تتبهلل. من ساعتني تو قلت ما ثماش عمان اليوم. قسم على ربي الكبده مشومه. برا برا سخن الماء مع روحك برا. تحبش نجي نحك لك ظهرك؟ لا بارك الله فيك، حك ظهري على الحيط وانت لا. ايه والله نستاهل. تستاهل بعدك. سامحني سي الحاج الحمام محلول. بارك الله فيك. حمام لهنا يا سي الفاهم. اسكت اسكت يا طيبة هاي جيت. حيت تحت في السخانه. خير شوية، شربت دواه ورقدته. ايه الحمد لله. شبيكم؟ لا لا شيء، اما المنجي قال لي على المحامي نتاعك تو مديده ما ريناهش، شحالو؟ كلمني البارح ولبس عليه. امي مش هذه الحكاية، اجا للصحيح، انا نعرفك. ايا بالك تعرفني هاو الصحيح، المنجي خوك، ندور ندور ونرجع كي طالب الركيك، اغسل له مذلة. امي علاش نطولوا فيها وهي قصيرة؟ غدوه يصبح يخدم في القهوة سي المنجي، باهي هكا؟ يا حيوط الله يقطعك. تو تشوف لما يحط في قلبه ويشرفك. شرفني عليه؟ باش نبعثو يلعب مع ال club انا باش يشرفني؟ شرف روحه. اغزر له وراسك انت، هذاك لما يتلهب بمستقبله وبخدمته ويعمل عش وقش. ان شاء الله. ارتحتوا توا؟ يرتحك من عدوك يا حيوته. وانت شبيك ساكت ما تقول في شيء؟ ماكش فرحانة؟ يا بنتي ورحمة بويا العزيز الغالي باش نطير بالفرحة. أما كان فما حويجة بركة ما حكيناش فيها. قداش باش تعطيني شهرية؟ يعطيك بكشها تو وقته الحسيرة قبل الجامعة. خدمت انت حتى تتكلم على الشهرية؟ اخدم ويرحم الله. بي بي يا فطيمة بي. يعيشك يا حيوتة. اسمع، مصبين عملنا فيه؟ اما صبين يا حبيبي يا حد CNSS، يا اخي ماكش باش تصب عليا في ال CNSS باش نعمل carnet نتاع CNOM انا. شنو؟ وين ماشية؟ وانا زاده باش نصب على روحي شوية ماء امي، نحس في طاسه مخي باش تطرشق بالسخانه. يا حبيبي يا حبيبي، ليش قلت لها يا فطيمه؟ اش قلت لها؟ تكشف حالك انت، جات تكحلها عميتها. كل سيناريو واسكت. فاكرة نفسك نحلة، فاكرة نفسك رحلة. طب فين العسل؟ ما انت يا بنتي طلعت فرززو بيظن في البصل. فاكرة نفسك نحلة، فاكرة نفسك رحلة. طب فين العسل؟ انت يا بنتي طلعت فرززو. لبس الحفلة هاي، بارك الله فيك. حبيت نجدك هاك القاضي حضرت. يا ودي ما تخافش، فلوساتك حاضرة. شد مد يا أحمد، نتعدى لك نهز القضايا نتاعي ونعطيك فلوساتك. هاي بارك الله فيك، سامحني توا قاعد نقرا. فاكرة نفسك نحن، فاكرة نفسك نحن. طب فين العسل؟ حليلي حليلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعرف يا مخي لاباس؟ ها زرعوا ونيتك يحرقوا فيك. قلت لك قداش من خطرة وانت ما تدخلش الراي. قلت لك ما عادش تاخذ الشامبوان تاع النصابة راهو مذرح. هاي تخلص كبات حمص؟ حمص بالهريسة الثانية. بايس الحلزون. ايه من البكوش في صدره. هذاك هو، هي وقعدت نبقى فيها وحدي. كي امس كل يوم خسارتك يا حنة قابس وحيفر البغيل. راكد في الحريق التلفزة سكرها خلينا نرقدوا. ايش هذا مسكر؟ سكرها كيدي كيدي كيدي. قلت نستخير ولا واش؟ لا اله الا الله. الصوت ولا واش؟ يمكن. واش يا ضا؟ هذا سيكو سيكو. نسيبتي العزيزة. نسيبتي العزيزة من يوم ما دقت على بابي قبلت ضاع منها صوابي. قولوا لي شلامي يا صحابي. نسيبتي العزيزة. ما تعرفوش يا هلا والله. يمي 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 يا بالله بالله خوف الامراض وبلا حجيله حتى الويله قلبي بالجرح ويبرد. يا حيوته يا حيوته وين يفوت شد حشونه يرحب فوق يا حبيبي الخطاني كيف له عامل فرعان يحب فيها يجيني من الدار. يا هلا والله. نسيبتي العزيزة. نسيبتي العزيزة من يوم ما طلتها طلة عملت لي عملة ورا عملة ما عرفتش نامي يا هلا الله. والله يا normal. نسيبتي العزيزة. كل يوم كي تتفرج في نسيبتي العزيزة حل عينيك وحل وذنيك، المليون يستنى فيك. جاوب على سؤال الحلقة، وسؤال اليوم هو شنو حط ببوشة في دبوسة الشامبوان متاع الفاهم؟ ابعث N1 إذا كانت إجابتك هريسة، وإلا N2 إذا كانت مايونيز، par SMS على الرقم 85940. مع نسيبتي العزيزة كل يوم اربح مليون كارتة تحك في كارتة. اكشن. نسيبتي العزيزة من يوم ما دقت على بابي قبلت ضاع منها صوابي. قولوا لي شلامي يا صحابي. قول لي سي المنجي قداش باش تقعد هكا نهار كامل ولا نهار كامل ولا ما تعرفوش يا هلا والله. يمي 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 سبحانه وكلمه. يا منجي منك ومن فعايلك راك عصرت لي الثوم الاخضر في عيوني يا صعد عيوني يا عيوني. يا حبيبي الخطاني كيف له عامل فرعان يحب فيها يجيني من الدار. نسيبتي العزيزة. نسيبتي العزيزة.